السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن سلالة جديدة متحورة من دلتا، فيروس كورونا المتحور. طبعا السلالة دي ظهرت في بريطانيا في شهر 7، والعلماء بيتتبعوا هذه السلالة، لقوها ابتدت تنتشر في بريطانيا، وابتدت ان هي يوصل عدد المصابين بيها لحوالي من 6% ل 10% من حالات دلتا كورونا. ده معناها ان السلالة الجديدة دي بتشق طريقها لان هي تبقى السلالة ذات الأغلبية او اللي هي اساسا مسيطرة. طبعا اكتشفنا هذه السلالة أيضا في العديد من الدول، زي رومانيا وزي استراليا وزي بولندا وزي الولايات المتحدة الأمريكية وزي إسرائيل. هذه الدول بلغت أن السلالة دي بدأت تظهر عندها. طيب، بالنسبة للسلالة دي، ما مدى خطورتها، أو هل ليها أعراض مميزة، ومدى استجابتها للتطعيمات وللأدوية المعالجة لفيروس كورونا؟ ده اللي هنتعرف عليه في هذا الفيديو. أولا، السلالة دي زي ما قلت لكم هي ظهرت في شهر يوليو الماضي في بريطانيا، لكن ابتدت تزيد ووصلت من 6% ل 10% من حالات دلتا كورونا في بريطانيا. طبعا بالنسبة للقاحات، لا زالت اللقاحات بتتغلب على هذه السلالة، لأن التغير في السبايك بروتين بتاعها ما هوش كبير، وبالتالي كل اللقاحات زي استرازينكا وزي سينوفارم وزي سينوفاك وزي جونسون اند جونسون، فايزر، كل اللقاحات المعترف بيها من الجهات الصحية العالمية بتحمينا من هذه السلالة، ولكن بنسب مختلفة. طيب، بالنسبة لهذه السلالة، هل هي أكثر خطورة ولا لأ؟ في بعض العلماء قالوا إن هي أكثر خطورة من فيروس دلتا اللي هو المتحور الجديد بنسبة من 10 ل 15%، ولكن حتى هذه اللحظة لم نتأكد من هذه المعلومات، وبالتالي الأبحاث على قدم وساق للتأكد هل هذه السلالة أخطر وأقوى من سلالة دلتا اللي هي الكلاسيكية الأولية ولا لأ. طبعا احنا عارفين ان سلالة دلتا أصلا هي أكثر خطورة من السلالة الأصلية بتاعة كورونا، واحنا عارفين ان ظهرت سلالة الأولى اللي هي A في بريطانيا، وبعد كده ظهرت عدة سلالات أخرى زي سلالة بيتا في جنوب أفريقيا، وجاما في البرازيل، ودلتا في الهند. وهذه السلالات انتشرت في العديد من الدول، وخصوصا دلوقتي دلتا أصبح هو المسيطر على معظم الحالات في العالم كله، وبيشكل حوالي أكتر من 95% من حالات فيروس كورونا. فظهور هذه السلالة بيدل على أن الفيروس حتى الآن بيطور من نفسه، وبالتالي احنا متوقعين في أي وقت ظهور سلالة جديدة تقاوم اللقاحات وتقاوم الأدوية المعالجة لفيروس كورونا. وبالتالي احنا بننصح الجميع بأن هم ياخدوا التطعيمات، وفي نفس الوقت حتى الحالات المزمنة تلجأ للجهات الصحية والأطباء المعالجين لأن هم ياخدوا أيضا التطعيمات المتوفرة في بلادهم. طيب، السلالة الجديدة دي هي بتظهر في مين؟
بتظهر اكتر في الحالات او في الناس اللي هي ما اتطعمتش من باللقاحات. وبالتالي كل الناس اللي هي لم يتم تطعيمها حتى الآن تعتبر مجال خصب لظهور سلالات جديدة من فيروس كورونا. طيب، في بعض الناس بتسأل، طيب هي الناس اللي اتطعمت وخدت الجرعتين من اللقاح ما يجيلهاش فيروس كورونا؟ لا، يجيلها ايضا ممكن فيروس كورونا، ولكن في هذه الحالة ما بتظهرش اعراض شديدة عليهم، بتظهر اعراض برد او انفلونزا فقط في حاجات يعني بتبقى الحالة بتاعتهم بسيطة، وما يحتاجوش ان هم يدخلوا مستشفى، وما يحتاجوش ان هم ياخدوا جهاز تنفس صناعي، وبالتالي بتبقى حالتهم مطمئنة. طبعا يختلف الوضع بالنسبة للناس اللي هي ما خدتش اللقاح. احب الفت النظر ان في حوالي دلوقتي في بريطانيا تم الابلاغ عن اكتر من 15,000 حالة جديدة من هذه السلالة الجديدة اللي احنا بنطلق عليها AY.4.2. وزي ما قلت لكم هي نوع من انواع السلالات من فيروس كورونا دلتا اللي هي السلالة الجديدة. طيب، ايه هي الخوف بتاعنا من هذه السلالة؟ طبعا احنا عارفين ان دلتا اكثر انتشارا في الشباب واكثر انتشارا في الاطفال، وعارفين ان هو اساسا سرعة انتشاره اكتر بكتير من السلالة العادية، وبالتالي احنا لسه متخوفين من ان تكون السلالة الجديدة دهيت اكثر خطورة، لكن حتى الان لم يثبت هذا الكلام. طبعا احنا في بلادنا العربية مترقبين ايضا ظهور هذه السلالة. طبعا احنا عارفين ان اسرائيل اكتشفت ان في طفل جاي في مطار ابن جوريون من رومانيا من شرق اوروبا، ولكن هذه السلالة نفس الاعراض، يعني كحة، سخونية، ممكن عطس، ممكن زكام، ممكن الشخص يفقد حاسة الشم والتذوق، يبقى نفس أعراض فيروس كورونا العادية. وطبعا بالنسبة لهذه الحالات احنا بننصح بوجه عام حتى الناس المتطعمة يجب عليها ان هي تلتزم بالإجراءات الوقائية وتلبس الكمامة، وفي نفس الوقت تغسل ايديها باستمرار، وتبتعد عن الأماكن المزدحمة بقدر الإمكان. وطبعا بننصح كل الناس اللي هي أساسا تاخد اللقاح بتاع كورونا لحمايتها، لأن احنا متوقعين من آن لآخر ظهور سلالات جديدة من فيروس كورونا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.